اكيد راك سمعت برشا عباد تحكي وتقول لك لازم تخدم 20 séries في ال muscle، 30 séries، 10 exercice ات، اما زعما شكون الصحيح؟ اليوم الحلقة الثانية نتاع ال bulking guide. اليوم باش نحكيو على l'entraînement وبالتحديد باش نحكيو على ال volume، قداش لازمك تترينا من série، قداش لازمك تخدم من répétition، وقداش لازمك تخدم volume en général في الجمعة نتاعك. كانك مبتدئ ولا ماكش مبتدئ ما تخافش، نصايح هذوما يمشيو مع الناس الكل، donc تبع الفيديو للاخر. باهي، يقول قايل علاش هال volume هذه حكاية مهمه؟ ال volume هذه باش تتحدد est-ce que انت قاعد تعمل في overtraining، قاعد تترينا اكثر من اللازم. وراو كي ترينا اكثر من اللازم مش تربح راهو muscle، ماكش تعمل résultat، راك بالعكس تمشي توخر بالتوالي. هذه باش تتحدد est-ce que انت قاعد تعمل في ال overtraining ولا est-ce que قاعد تتمرخى وماكش عاطي comme il faut، est-ce que مازلت نجم تزيد ولا ريت. ال volume وقداش لازمك تترينا راهي مربوطة بالشدة نتاع l'entraînement نتاعك، l'intensité. donc عندك deux choix، ما ثماش حاجة اخرى: يا باش تترينا لل failure، ال absolute failure، معناها الفشل العضلي، والا باش تقرب له، باش تخلي répétition ب répétition الخمسة في جيبك، معناها باش تقرب له ماكش توصل له. اما شنو راكش تخدم؟ باقي ب intensité، باقي باش تخدم بشده قويه، باش تتعب، باش تتقطع وباش تبدا تخدم ماكش مرتاح، تخرج من ال zone de confort نتاعك. الفشل العضلي هو انك ما عادش تنجم تزيد حتى répétition اخرى مع الحفاظ على ال forme نتاعك، معناها ما تفسدش ال forme، تبدا ال forme نتاعك صحيح، هذاك هو الفشل العضلي. اما الشدة نتاع l'entraînement تدخل فيها ال psychologie نتاعك وال mental نتاعك. donc انت ما تقوليش ما عادش نجم، علاش؟ خاطر نجم نحط لك مثلا فرد في راسك تزيد 10 répétition ات اخرين. donc انت ديما حاول دز limite وحاول ما تسكرهاش، ما تقولش ما نجمش ولا ما تبخلش روحك وما تفشلش روحك. donc لازم تخدم بشده قوية برشا كيما تراو في الفيديو هذا. ولا غالب لازمك توصل l'intensité هذيا باش تلقى résultat، ماهيش سهلة الحكاية جمله. اما شنو راهو لازمك تضحيات، ما تنجمش تربح حكاية من غير ما تضحي، لازمك تتعب ولازمك تضحي باش توصل لحاجة كبيرة. عندك ال compound movement، ال exercice الكبير الاول، كيما bench press مثلا، كيما squat، كيما deadlift. ال exercice ات هذوما ماذا بيك ما تخدمش range نتاع répétition ات عالي، اخدم 8 zone 6 5 8 répétition ات. وكان تحب تجرب 1 rep max ولا 3 répétition ات مش مشكل، باهي. راهو strength training راهي لازمه، حتى لو كان انت تحب على ال maximum size نتاعك لازمك تقوى، حكاية تنجمش تهرب منها. donc ال exercice الاول هذا لازمك تخدم range صغير نتاع répétition ات محبذا، وتراكي الميزان، تحاول تعمل progrès من جمعه لجمعه، تحاول تقيد الجمعة دي عملت 80 كيلو bench press fois 3، الجمعة الجاية نعمل 90 كيلو ولا نعمل 80 كيلو fois 4 fois 5، ديما تحاول تتطور. هذا ال exercice الاول. ال exercice ات الاخرى وهي الاولوية الثانيه. donc عندك الاول هذاك اللعب لا ولازمك max نتاع ال max، هو في الكل لازمك تدز على الاخر، اما الاول نحبك تاخذه sérieux مش normal، نحبك تاخذه personnel اصلا. ال exercice ات الثانية هما الاكسسوارات. الاكسسوارات ماذا بيك تخدم ميزان طفيه، تعمل répétition ات contrôlées، معناها خاصة في ال mouvement négatif. ثم deux mouvements، عندك mouvement الاول مثلا ناخذ biceps، mouvement هذايا تصير فيه ال contraction، mouvement هذايا هو ال mouvement négatif، donc لازمك تكونترولي ال négatif. donc الميزان تشمك فيه في الاكسسوارات هذوما، الاكسسوارات يكونوا بالكابل ولا بال machine الاغلبيه، باش تخدم بال haltère ات، اما ماذا بيك ال compound movement الاول هو اللي باش تخدم به بال haltère ات ولا بال barre. donc هالاكسسوارات هذوما نحبك تخدمهم بطريقة contrôle باهي على الاخر، ونحبك تخدم مدى حركي كامل. ما تجيش مثلا تخدم لي في ال biceps، نخدم par exemple biceps مرة اخرى، ما تبداش تخدم لي لنا نص répétition ات والا هيك، حاول اخدم مدى حركي كامل وحاول تطلع شوية في répétition ات. كان ال compound تخدم ب 8 6 répétition ات، هالاكسسوارات هذوما نحبك تخدم اكثر، 10 12 15 حتى 20 زاد، علاش لا. بالنسبة للجماعة اللي تقرب للفشل العضلي، اما شنو لازمكم تخدموا ب intensité باهيه كما قلت بكري، راهو نفس ال principe، juste زيد شوية في ال série ات، في عوض 8 يخدم 10 يخدم 12، ما تفوتش 12 15 max نتاع ال max هذا. وراهو من المستحسن تعمل combinaison بين الزوز، علاش؟ خاطر كان تخدم ديما ال fail تنجم تولي برشا fatigue على بدنك وعلى ال système nerveux نتاعك. كان تخدم low volume ممكن ما يصيرلكش fatigue هذا وكان تريكوفري بالباهي، اما المستحسن تعمل combinaison بين الزوز، ما تفيليش في 100% من ال série ات نتاعك، تنجم تفيلي ب 90% من ال série ات نتاعك وال 10% الاخرين تخدمهم قريب لل fail. ديما تخدم ب intensité، اما شنو؟ مش ديما لل fail، مش ديما ال absolute failure. وما تنساش راهي ال recovery والاستشفاء العضلي اهم partie في l'entraînement، donc شوف ال volume اللي يساعدك بطريقة انك نجم تريكوفري منه وما يعملش fatigue اكثر من اللازم. donc work hard، اني معك على الاخر، دز قد ما تحب، اما شنو work smart. ديما ثم خلي des priorités وحاول خرج ال max نتاع ال benefits وما تدخلش في الطبع. وهيك يكون كملت الفيديو. stay tuned الحلقات الجاية نتاع ال bulking guide. ما تنساش تتفرج على الفيديوهات القديمه. peace.